Allez, c'est donc le modèle de gamme X de BMW, des SUV donc X2 et X3. Alors l'X3 هذا جيل الثالث والموديل خرج توا تقريبا 16 سنه وكان un précurseur الوحيد في الكاتيجوري هذه تاع لي SUV بريميوم جاباري مويان. خلطوا عليه توا برشا موديلات اخرين كيما الجي ال سي من عند مرسيدس، لودي كيو 5، البورش ماكان، الجاكوار اف بيس، كونكورونس قويه دونك وكاسحه كان لازم دونك باش بي ام دبليو تحسن كالعاده في كرهبتها. حتى كان ما تبيعوش منه برشا في تونس وين نلقاو اكثر ليك 5 والليك 100 لقى نجاح كبير في العالم، 1.5 مليون كرهبه. هذاك عليه بي ام دبليو حافظت على نفس الشكل، ان ديزاين صبر اي اليغون، زادوا جودوا في الاضواء تيلينين افيك ان افي 3 دي مزيان ياسر، وان ديزاين قوي من القدام بالكالندري هذي اللي زادوا كبروا فيها. بون ماهيش كبيره كيما السيري 7 الجديده اما اكبر من الليك 5 تزيد في الوهره نتاع الليك 3. التغييرات مع الموديل القديم من القدام، الوغ لاضواء ما عادش يمسوا الكالندر ولي فار انتي برويار ما عادش مداورين ولاو مستويين. الوغ استعملوا نفس البلاتفورم مع السيري 5 الجديده، دوك اطول من قبل 4 متر و71 سنتي في الطول، باش تاخذوا فكره اطول 5 سنتي من الاول جينيراسيون نتاع البي ام دبليو اكس 5 اللي خرجت توا تقريبا 20 سنه واللي كانت في اكبر كاتيجوري دو اس يو في. Une autre nouveauté اللي قدموها تقريبا نفس الوقت مع الإكس 3 واللي موجودة في تونس هي الإكس 2 ستيل آخر بلو سبورتيف، ماخذ الشاسي تاع الإكس 1 وتحب روحها سا فيرسيون كوبي بلو سبور بلو ديناميك كيما الإكس 6 مع الإكس 5 ولا الإكس 4 مع الإكس 3. Un design très futuriste خاصة في الفيرسيون هذه بالباك ام سبور اكس، فورمة لي بار شوك هوني بالبارتي هذه الجريز ليكس 2 تقول ان كونسيبت كار. ذكرنا دايوغ الكونسيبت اللي قدمته بي ام دبليو في معرض جنيف عامين التالي، وبوتي توماج كي مع الكونسيبت خلت اللوجو على جنب الكرهبة. نرجعوا دونك للإكس 3 البلاتفورم تاع السيري 5 كما قلت لكم، والداخلاني زاده تقريبا هو بيدو حاسوه خفيف. اكثر حاجه اللي تبدلت بالمقارنه مع الموديل القديم هو ليكرون بلاصتو ماهوش موجود في البلانش دو بور، نلقاوه فوق منها. الريزوليسيون زاده ولات خارقه العاده، ولا تكتيل نلقاو فيه ان جي بي اس وان اوبسيون نجمو نتحكموا فيه من غير ما نلمسوه باش نعديو الموسيقى مثلا بالجيستوال ولا نقويو في الصوت، اون اكسكلوزيفيتي بي ام دبليو. وما ينقصها شيء كما تعرف تخدمهم بي ام دبليو الجوده خارقه العاده، بوكو دو نوار لاكي على الموديل نتاعنا، نسال ريكوير وبرشا اوبسيونات من التوا بانوراميك، الكاميرا دو روكول، المفتاح زاد الشب مفتاح اللي موجود في السوق افيك ان ايكرون وين نلقاو فيه لي دوني نتاع الكهرباء. بالتالي حتى من الانسان اللي يتمتعوا بقامه طويله يلقاو راحتهم. ان بون اسباس او جامب، اون تري بون غارد توار، عندنا ان كليماتيزاسيون تري زون افيك ان ايكرون هوني نجموا نتحكموا في التمبيراتور نتاعنا، ان كودوار باللي بورت غوبلي
un éclairage d'ambiance. Rappel زاد اللي موجودين في موديل X ونجموا زاد نكلينيو البانكيت arrière. Le BMW تخمم مع الراحة كالعادة bien sûr. On a une ouverture نتاع الكوفر électrique, un volume de chargement هائل avec un plancher plat وحتى من الباك de chargement تحت منه. في l'occasion Autopro اخترنا لكم كرهبة ألمانية الفولكسواجن جولف 7 فينيسيون لاونج 1 لتر 2 توت اوبسيون سيري 199 من عام 2016 وماشية 75,000 كيلومتر والإيتا متاعها امبيكابل. لي زوبسيون متاع الجولف 7 متاع اليوم هما feu à LED, jante à l'œil, feu dernière génération à LED Mintelli avec clignotant dynamique, écran couleur tactile, toit panoramique, radar avant-arrière, vitre électrique, volant cuir ou kit téléphone main libre. Les avantages de كرهبة اليوم هما donc entretien à jour, très bon état ou toute option, série عالية على خاطر importée من ألمانيا. كان عجبتكم الجولف 7 متاع اليوم وتحبوا تشوفوها ولا تشريوها اطلبونا على الرقم 54 220 220 وانتم زادا كان عندكم كرهبة وتحبوا تبيعوها اطلبونا على نفس الرقم. Alors في ساقتها une vraie BMW confort خارق العادة رغم اللي الكهرباء عالية تقول في وسط une berline type série 3 فضل la répartition des masses 50-50 يعني كي نقصوا الكهرباء قد في زوز en deux parties عندنا شطر الوزن في البارتي القدامية ونفس الوزن في البارتي الأخرى ماهيش أرزل من قدام ولا من التالي. الشيء هذا يزيد في التوني دروت والستابيليتي نتاع الكهرباء تولي بارفيت. في تونس موجودة avec deux motorisations واحدة ديزل 18D والأخرى إيسانس اللي نجربوا فيها اليوم 20i un موتور 4 سيلندر اللي عنده 184 زايلة موتور باهي. ربحنا قوة بالمقارنة مع الموديل القديم وباللي ماتيريو ليجي في الموديل هذا ولا أخف 55 كيلو. لي بيرفورمانس باهيين دونك ماهيش سبورتيف 8 ثواني من 0 ل 100 كيلومتر في الساعة. أما في الكهرباء هذه نلوجوا على الراحة وكما قلت لكم موجودة. خسارة ما عندناش كادرو موتريس كيما لي بي ام دبليو ليكس 3 اون بروبولسيون يعني القوة الكل تتعدى على عجلة تيلينو. كما الأكثرية من العباد اللي يسوقوا النوع نتاع الكراهب هذا عمرهم ما يعملوا دو تو تيران ولا يمشيو للصحراء بهم. دوك نجموا نقولوا لي اون كادرو موتريس زايدة شوية أكثر كونسوماسيون وسورتو تغلي في سوم الكهرباء. دوك بي ام دبليو في تونس لاحظوا اللي دو موتريس زازي الحورة فاتها واللي حب أربعة ينجم يكمانديها سور كوموند. أما بالكاردو سول العالية والبويسونس موتور ما عرفتنا حتى مشكلة. الاستهلاك متوازن 7 لترات لل 100 كيلومتر للفيرسيون ايسانس واحسبوا 5 لترات للفيرسيون ديزل. أول حاجة باهية عندنا ان جي بي اس كما تنجموا تشوفوا avec une cartographie tunisienne. l'écran tactile donc نجموا شوفوا هوني موجودين على الاوتوروت تونس بنزرت حاجه هايله. اونفان ولينا نلقاو دي جي بي اس على الكراهب في تونس تري بيان في زاده خاصه هوني مثلا عندنا اون ستاسيون اسانس نجمو ننزلوا عليها ونمشيو نحطوا ديماراج جيداج يعطينا ليتينيرير والطريق
كما قلت لكم دي كونتور نوميريك على الفيرسيون هذه بي ام دبليو حافظتوني على ان سيركلاج باش تخلي ان رابيل نتاع لي كونتور كلاسيك حاجه شبيبه برشا. Trois finitions موجودين بيزنس لاين اكس لاين ولوكسوري الكلهم بالبواط اوتوماتيك اللي عندها 8 فيتيسات غير ما نجبدوا عليها امبيكابل في لي باساج دو رابور وفي اي مود دو كوندويت سبور كونفور ولا ايكونوميك. alors حكينا على لي كوموند نكملوا مع الاسوام. من ناحيه الاسوام ليكس 3 هذه تبدا ب 264 مليون، وقتها الصغيره ليكس 2 تبدا ب 188 مليون. كنتم تزيدوا تكتشفوهم في لي شوروم بنجامع موتورز، جربوهم زاده وموجودين توا دي بروموسيون كيما الفيرسيون هذه. فوالا حلقتنا متاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم هوني في بلادنا بالبي ام دبليو اكس 3 اي اكس 2. انا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه بور دو نوفوز ايسي. اما توا كالعاده تنجموا تربحوا 1000 دينار كاربورون افيك لو غران جو كونكور شيل في باور. سالي. وتوا موعدكم مع لو غران جو كونكور شيل في باور اللي يربحكم 1000 دينار كاربورون. السؤال متاع اليوم هو وقتاش ولا شيل في باور متوفر بالسوق التونسية؟ 1 2016 2 2006. ابعت الإجابة الصحيحة على 85 806. وتوا نخليكم تكتشفوا اسم الفائز متاع الجمعة اللي فاتت. À 200 mètres, vous avez atteint votre destination. La destination se trouve à gauche. هذا البرنامج برعاية شيل في باور.